ፍልፍል ቲቪ ሰላም ወሰናይ አብስተፈላለየ ኩርናዓት ዓለም በመዃን መደባት ፍልፍል ቲቪ ተካታተሉ ክብራንን ከመይ ትኾና ንሎሙውን ከም ትልሙድ ዘስሕቁ ዘዘናግዑ ከምኡውን ትምህርቲ ሓዘል ብዓብይውን ሓፀርቲ ሓበሬታ ናባኹም ክነቅርብ ኢና ደጊመ ሰናይ ምክትታል قديم أزقرب لكم كبران تقاتلتي فلفل تي في زي أفيديو نريو زلنا بوتا دنكليو هاجرنا إرترا أبز حجوان التمزقبو زلال معتاوي مدبات بأزيو صفوفون بلوتسن قبراوي زخون مدبات اندا تقبراتيات خير زلا بز مداي كر اند حرت خوينو أما مداي لمعات كاب كلتشحن عسران سلستن كساب زي حجي زلنا يا كلتشحن عسران حموشتن أما مداي لمعات تمزقبو زل عبيتي عوتات تسبتيب كاون زود أيكونن زي أفيديو نعزوبو زلنا ون دنكل أتاميو نحرشا أي متشني زبل أتحساسبا تريف اللبز حجوان أبزق زي بفلاينتي بنقص عقمي زجمرة مدبات حرشا ولمعات أبزوبا دبوباويك أي حبحري زسفحو عبيتي بروجكتات لمعات يتكبروا اللو ودغانتو اون شامبيون إرترا 2025 ناي صرغيا وددر ننهم زرأي ألكساندرو فيتشلو كالاي درجه حيزو ابزازمول كالاي مدرخ زور تشيك شامبيون إرترا 2025 نهم زرأي ون شامناي درجه حيزو مسقدامو 10 بلصات تقادمتي وددرو بسلام زازيمو نزي مدرخ ابال غانتا كيكستيب ابز رواندا 2023 قندي متحلالختي هنوغملو برهان تعواتي مدرخن ابجيسي سالساي درجه حيزو زازمن بلجماوي جونيور قداماي كوينو قوتلو كيلو الله بريزيدنت دونالد ترامب مس بريزيدنت روسيا فلاديمير بوتين نمرخاب ناب ألاسكا تغوعيزو الله بريزيدنت حبرات منغستات أمريكا دونالد ترامب أب قداي كوينات روسيان يوكرينن مس بريزيدنت فلاديمير بوتين نمزتاي ناب غزات ألاسكا أمريحو زومناي غوبال العالم نازخونوغ ناي كلت هاجرات بريزيدنت فيت تراخيبهم كزاراربو تصبيتي جبر قدمت زررب ألاسكا زاتوي منستر قدايات وصاي روسيا سيرجي لافروف أبزهابو غازيطاوي مغلصي هاجرو روسيا أمريكا بقليلو اتردو غلصي ناي زررب حساب حيزخ قربي كبل غليصو الله صبوق يزربم كابز قتيلون كبران تقاتلتي فلفل تي في زتفلاليو حصرتي فيديو تاتالو اتوم فيديو تات انتاي مسلو حبيرنا نكتاتل ديمن بار بزات صعب حقي زخونت ملختي كنجمر كبرانن نابتا مدب كبلوكم دغيمه سناي مكتتال نتوم قانقوا امحرኛ زيت سمعوا ناب قانقوا تግርኛ بحصر زبله ترجمه ون كقربلكم በኤርትራ ውስጥ ኢትዮጵያ ኤርትራ አላደገችም ኢትዮጵያ አድጋለች እነሱ ህንጻ የላቸውም ፎቅ የላቸውም ምናምን የሚባል ነገር አለ እኔ ከሆነ ጊዜ በፊትም ኤርትራ ሄጄ ነበርና ምንድነው ያየሁት የኤርትራ ቦታዎች እንግዲህ ስለ ውስጥ ፖለቲካ ስለ ፖለቲካቸው ምናምን ጣልቃ አንገባም ይሄ የኤርትራ ህዝብ ጉዳይ ነው እነሱ የሚፈልጉትና የሚመርጡትን ማድረግ ይችላሉ ያንተ ማቋም የሁላችን ማቋም ስለሆነ በፖለቲካቸው ጉዳይ በሀገር ደረጃ ግን አሜሪካ የምትፈተፍተው ሀገር አይደለም ያላቸው እኔ እንደገባኝ ማለት ነው ገብታ ይሄ የኔ ነው ብላ ካሜራ አስቀምጣ እያንዳንዱን ነገር የምታወቀው ሀገር አይደለም ያላቸው የሆነ የተከበረ ድንበሩን የጠበቀ ሉዓላዊነቱን ያስከበረ ሀገር አላቸው በዚህ የተነሳ አሁን የኤርትራ ህዝብ ነገ ውጭም ያለው ምንም ተበትኖ ፖለቲካው ተስማምቶለት ቢገባ ድንግል መሬትን ይቀበላል ብዬ ነው ማስበው አው ኢትዮጵያ ብዙ የተሰራላት ነገር አለ መልካም ነው ኢትዮጵያ ግን የኢትዮጵያውያን ነች የሚለው ጥያቄ ግን ከባድ ጥያቄ ነው የሚነሳውና አሁን ከአባዩ ግድብ ጋር ከሌሎች ጉዳዮች ላይ እንዴት አድርገው እጅግራቸውን አስገብተው ኢትዮጵያን እንዴት እንደሚገዟት ስታየው ሌሎች ሀገሮች ይሄ ኤርትራ ላይ ምን ያህል አለ የሚለው እጠራጠራለሁ በተለይ ምዕራባውያን በእርግጠኝነት ያው አሁንም እኮ ድብድቡ ይሁሉ በኢትዮጵያ በዛም ያ ሁሉ ማዕቀብና ምናምን የሚጣልባት እኮ ለምን በእኛ አልተመራችም አልተገዛችም ነው ከዚህ ይሄ ነፃነት አላቸው ብዬ ነው ማስበው ከሌሎች ሀገር ላይ እንግዲህ ሁለትዮሽ ከማንጋ ይሰራሉ የሚለው ጠልቅ ያልገባውበት በዚህ ደረጃ የተሻሉ ናቸው ብዬ ነው ማስበው በኢኮኖሚ በመናምን የመሳሰሉት ነገር ያው ብዙ ችግር አለ እሱን እነሱ ናቸው ሊፈቱ የሚችሉት ሀሳብ ስትከት
كبرات تقاتلتي نتوم قنقو أمحرنيا زي تسمعو بحتر زبلة نواخم كقروبئة دقي مسناي مكتتال إيرترا أي معبلتن إيتوبيا معبلا نساتهم هنس أي يبلومن عبيتي بلاسوتاتون يبلومن زبهال وراتات اللو أنا أبزخونا جزي إيرترا كيدنيري أبو زرأخو انتا يمسلكا نحنا سلي بوليتيكا إيرترا تالك أخنا أتو يبلنان نسو نايبعلاتهم قدايو سلازين نساتهم زدليون زبهاقوون كقبرو مسلوميو نايقزار أسوم سلازخونه سلازين حنا أب قداي بوليتيكو تالك أخنا أتو خمزي بلنا أيو ترديني بزعب هاجر إيرترا كزارب انت خوينا جن أمريكا كم دللا أتزور هاجر أيقونة تنزلاتهم أنا خمس ترداني أمريكا أتيا إزناتيو إزبا إلى أتيا تمقاقلا هاجر أيقونة إيرترا كمتي أبستفل عليه هاجرات زلو كاميرا بمتكال نهاجر إيرترا تقص أطر أيقونة أمريكا سلزي إيرترا الأولى تازتو حسن دوباتان جزاتاوي مريتان بحران زرقاقت هاجر يزلاتهم سلزي أبدقو زلو يخون أبزهالو ويهالو إيرتراوي عدوخ أتون كله دنقل مريت كم زقبلي زفلت أنا نبناتنا نحرت التمليسنا جن إذن رئيس لناي نايقدب أباي بانا يزتفل عليه شجرات بمفتر ني إثيوبيا أنت عانت مسلية حزوان لغو أبز حج أوان أنا إثيوبيا ويختبل زحفر الأواني متيز الله سلزخا أزينا يزن معربا وين هجرات قبل علينا زقبرو زلو تنقلن شرحنيو سلزي بزعبا إيرترا زرب أزيو استغاننيو حدا حق ندخو نقركا نحناكو ني إيرترا أزخلو معقبن اقدانكم وانطورنت زقبرنا لا سلمن تايديو سلا بأنا زي تجزأ زي تحكي كلا حكي لهم بمباليا رأس رؤسو تهبط صنيحة تحكينا مثلي هاجر إيرترا هزبي إيرترا أبرأ سمركوسان صنعتن استهانته هزبيو أم ناي وصاي حاجة زي مركوسن ويدما فاينانساو أما خرتي من قدوك أزوزو أي تقلبنيو إيرترا بناي جزار إسا ناي رأس مكل خال بروجكتات أو اشتا هاجر زعبية تبقوساتات أبيلا أب حيلا قرات أنتن بالحاتن هزبات تسقيعانات أمسمر تحنتت زين رأس مركوسا زقبرتو فاينت بوليس تراي أيكونن أمن خور نعمل النت هاجريو نتصحي زدنا ناس تبهالوكوان خلت عبيتنا يزا مدري سنا حسابات بديو أب علم أب تحت تصحي أنكونات حريازو وسد ودب سلازخونيو نبسو زيكل تتصباي مخانو زستبهالو هندستي فلسفنا هزباوي جنبار برأسم مكلخال جميرهم انه خاقزي بلعو اتان معرابويان زي تقسن سنا حسابنا من لا افريقيا تلحم الله منشي نقفا بريس عندنا جلتي بسرعة زنودي وشقاوي مستيرو قنا زي تقهدي هزباوي جنبار هزباوي جنبار هزباوي جنبار هزباوي جنبار قتيلون نبزات صعب مدب كبلوكم دقي مسناي مكتتال مسخون يكون أكل كينات أبزيل للو كينات نخيمت مسخون يكون أكل سلام تفتير خبها الكل ناي سلام دقافيتي يعني بصير 5 بوني يزبلك هذا اللغو كاب سمين يمسح حودوي يمسح سلام زتقلب حنت تقرويتي حزب تقراي دما كابزي زغبر زلو ركب أنا يربحيه كينات يترفيه زبل قوة من تحلي ودما أنا خاف حزب تنصيلن وين يزغدلو من قديل مغنياتو ناي حزب اف كوين خغلغل ناب ميديا حيزاسي قالس اللغو ربحها خرجاجص الى قالس اللغو الى سلسبغس سلام يمسي كتحسب مالدي خميلونا كوينات مالت صمدو نكوينات تبايل زمصل منقد يزلو كم كابي رخبكايو زي مالت صمدو نكوينات يزولس خابي يور مرداتا خنتايو كاي خارخكايو انت بوليتيكا خدمتني زي تخلي تونكي ازيا بوليتيكا عاون خيخ غنغو مسخ وي دما ندافلتكي تخدغاغي دلخ مالتي ترديهم ايزي صمدو ببوزح ملاياتو صمدو خناتي كامل صمدو كوينات يخون في زلكا زلو أولا ما تيك توك هجي سلام تدينا خنا تدينا نو ناي تيك توكرات غداي ناتاتهم حريان سلام زصل سبيلني لك تيك توكر يكون وتادر يكون كالي يكون تطبنجا تشكيمو زوعل زحدر زلو وتادر ون سلام يزدلي سمعني شو معنى سلام شو يكون كل فتره حقيقة سلامنا ندل مريلك وكا عنتو ني ابن اساسا هون سلام زبل انت حدا سلام ندل خوينا مس حزب إيرترا ون سلامينا ندل مال مس منغس إيرترا سلامينا ندل مال كم يغيرونا كوينات مولع يخود كيس بلاكا زلو سو كيس زلو كمل سلكي صبو جمر كله سلام زمت حقيقة سلام زمت فتح مزرق اسم جمر فتح خير هكا سلام حصوتي حزب تقرا ابا خلخ حاتيتك ملسكا خاف كيد حزب تقرا يسي خاف منغس إيرترا ابلع حزب تقرا جونوسايد سلازفصمه فتح يد ليني يخبل كله حزب فتحي كوينات ابلع منغس إيرترا خفيت دي فتح خرجاج زبل زعبادي خاتل زلغا مانيلو تايد ايومو مالت فتحي يدل اي مالت سي اب سلاماو خيد دي يكونني فتح زرجاج انا زلكا زلخو حزب تقراي جونوسايد سلازتفصمو فتحي دل ايو تبللها سلازي حزب تقراي زحاتو فتحي ابلع حزب إيرترا وي دما ابلع إيرترا ابلع منغس إيرترا بزخونه يكون غلصو ግን ابلع إيرترا خوينات بمواجدي فتح خرجاج يزبلكا زلخو
دقريمي ازات مالي استقبرت قال محتت اذا خنريا صنحنا فيديو ازي بوزح زخونه مستيراتيا واغغيها اوصيا زلا انا كن ولقاوي رؤيتو لني زياده نتمدب كتكاتاتلو ابراخي شوكيدكم كتريو تخوليكم ولقاو رؤيتي كن مدهن كمزيوم زامسول سبات ابتينات كي channel امصيخي كتزاربن كلخسي انتي عينت سمعت تسمعك خون اذا بلبي زحسبا زنوركس توقبيل كالي انت بحصر زبلغن نزوم انصار ኤርትራውነትን እንዳተጓዓዙ ንምስሊ ኤርትራ ንምጽላም ወግሕ ጸብሐ ከይደቀሱ አንገረር ክብሉ ዝጸንሑ ኣብዝ ሕጂ እዋን ግን ዳሃዮም ህጥም ይሉ ጠፊኡ ልክዕ ከም ኣብ ማይ ዝኣትወታን ጭዋ ኮይኖም ዘለዎ ሓደ ሓቅስ ከንዕኦም ክንድርብየሎም ተስፋ ዝቆረጸ ዓቕሚ ዝሰኣነ ኩሉ ግዜ ብነብሰ ምትሓት እንዳተሰቀየን እንዳተቀንዘወን እዩ ዝነብር ህዝቢ ኤርትራ ብውጻት ከዳዓትን ቀይሕ መስመር ዝሓለፉ ዕሱባትን ሓንቲ መዓልቲ እውን እንተኾነ ብዛዕባ ህዝብን ሃገርን ኤርትራ ሰናይ ክሓስቡን ክዛረቡን ክጽሑፉን ርኢናዮም ሰሚዕናዮም ኣይንፈልጥን በአንጻር ኳዳ በቲ ነውራም አጸያፊ ቃላቶም ጥልመቶምን ክሕደቶምን አንጻር ህዝብን ሃገርን ኤርትራ ሰላም ከየበሉ በቲ መሃዩም ርእሶም አሬስ ሐሳባቶምን ከይተሐለሉ ህዝቢ ኤርትራ ንምብትታን ዓቅም ተለዎም ድማ ሃገር ንምፍራስ ይቅረዘ ይባሃሉ ጸሊም ታሪክ ሰኒዶም ንውልድ ወለዶም ይሐልፉም ዘለዉ ንገረኝ ወድኻ ሕልፉ አውራጃ ይባስ አለ አውራጃ ከመይ ሞክብለከ نعين عخانة باس أنا في الجحر كبر. وأخذ مسك عندي أنا. خلينا نقولنا. هذا اللي غدا. كم زي جيرو سبات كباس يصبح نقول عين عخان فلالينا 4 عمد حمد ستينا بحسا. على فلال الله. فلال الله. تودي. أوه. صوت تصفى مو بتصفى دي بلو. أنت هدي يبلد رأس وراي جاري من أقدام حتى عم عندي سنة عندي موت عندي عروض عندي بطل تفضل عندي هسه. سنة هو ما. بس زي نقرأ كله أقويني وده هم مستعمل كباي مش فلل قدام حدر مش كون عندي. قايد هم يجيرو هم كبر. وهو الدرج عندي. لا قدام حدرات أو راجع فلل كله مرحبا. إذا قلت عليه تقول عدي فلت عدوس ما أسيس قبل جيش دفلت قدام كتفل دواردن. هيمانوس ما أسمع عقلي تخزان كيده هيمانو كم دفلت كون الزار. إيش ما أسكي؟ سكر ماكا. إيه. شكيفك يا هوانا أقول له نقرأ كاسي. ها. طريقك يعني ودي شيء. استغفر الله. بس ما أقبل بس فاهم. نعم قها. أي تبل. قومي تبل. تحاس قومي تقبلنا أنا أمنا ترحاس. الفت الجاجل لها. أخوينا جاجل. يبلك. أفنجونا عقا مسل. أفنجو. تعملنا خا مثلا. أفنج أنا مسل. وانا مسل. سقول إنه قلها سالو. بقالمون أنا شو عتنا البيت داسات كل بلتها كهنا دني. هزون ده لو غير إيه بينا أرجمين غير مسوى يعني غير ترى. ما عجن تاينك به. هذا قطع غير. الفحوى. ما عرفنا قرط مروا. ما قالنا أركان. ናይ ገለገለ እሞ ክሳብ ክንደይ ወዲቆም ምህላዎም ዘርኤካ ክብረታቶም ሸይጦምሲ ዓይኖም አንቂሮም ዓይን እንዳማቶም ክኩሕሉን ከጸብቁን ህርዲ ክብሉን ከለው ካብዚ ዝኸፍእ ውርደትን ሕስረትን ስለዚ የለ በየናይ ቃላት ክንገልጾም ንኽእል ስለዚ እዞም አንጻር ኤርትራውነትን ዝጓዓዙ ምስተሓደ ጸኒሖም ናብቲ ሓደ ልክዕ ከም ባህር ነፋሒቶ ሕብሮም እንዳቀያየሩ ዝኸዱ ሰላም ዝበሃል ንዕኦም መርዘን እዩ ሰላም እንተልዒልካ ጽላኣት ነብሶም ይለዓሎም እሞ አንጻር ሰላም ክጉስጉሱ ይውዕሉ ስለዚ ደቅሪመይ بخمسيوم زهمل إيرترا وابز حج أوان يلن أبو خلقا كمال عدني برين كمال عدني برين أبي يكرين كمال عدني برين نبعلنا ما تقع ندلل لنا نبعلنا سي مسافح ندلل لنا هم تمامنا حمامي نسخم من أوت السافح صغانا بغم مسافح كمال عدني تانكي كمال عدني تانكي كاب تركي كمال عدني تانكي أي السما سلازي كدع مالت بجك عماتي قباتي اسكامبانجرس سراقي تراري فقر تلام كدع عصب لغمنيا لماني لقمات حسات منكنيا لغبات مواقعي حلكوس ودوق حساوي هوتات يا وزت انت زي كوينو كال مغلط يبلون زيادة ذا فيديو نكاتتلا بحفشو انا كم اتحساسبات نورني كدع حسابي نبر قبل حلمنا يرني هو حجي أبكينا سلا عدا عروقنا نكادنا خلنا سي شو عتسب بزيان يوم بزيان نسأجامنا نحن خابيه ما نيرنا حجي بومبا دري بمسحر متم 4 سوق متم 3 أعبلون يوم غير أنت بالكم حجي توقي أنا عن تلكو بومبا خد كان نعم بكي بلك أنا عيلي نتم 3 أوريدنا مسمت أنا عندنا أبغى أدقي ما تبومبا سلسلة 3 بتوصل كابزو خنا تازي هادو خويدو كدع عبيك نبريد والنيرتي ها دحري أهدمو أنت حاطط كله بذبلو السودان كيدي يوم مالتي هذا جيته ناس الناس مزيع 10 معل تعرفته بمنا كم مستثنى تنقص أصله خلوا سالسة رؤسه
كراباتا غير بقى ططو لتنهن تنكفا بلا تفلطني ده افلطكو خان وا نعي تفلطن وزرتها بلني هو انت يا تقبل ممكن اريبرو تقير الله خاف سودان متي حجي بلن با تذكرني جنو تاريخ هوتي كله اما جمرت تنتنكم انا سي من ده هاجري لمبري سدراي سيفلطو منين بن يسي ميتم اذا خدع سي كدع عليك نبري يذبل نوركسي كدع مانكينا غير كاب سودان مصيو اب كوميشاتم صلحني نفسن قطقيته ولا انقطقيته ولا قالو قصيله خا دقريمي ካብ ዝጸንሕ መደብ ናብ ካልእ መደብ እስከ አስግር ከብለኩም ንፈትዎን ነኽብሮን ገዲም ተጋዳላይ ስነጥበባዊ ወድሻውል ካብ ዝዕለሉ ዕላል ናባኩም ከብል ብድሕሪኡ ናብ ተዝቕጽል መደባት ከብለኩም የደጊመ ሰናይ መከተታል ዓለም ሰገድ ስነ ጽሑፍ ሲ ባዕልኻትኩም ጽሓፉ ተዋሳቲ ኢኹም ሰብ ጽሓፈልኩም ጥራሕ ክትገሩ ስኹም ካሲ ክስታ ይግበሩ ኩሉ خمالا ኢሉ حنتي أرسي حدا سنة صحف كنت صحفي منها حجة أنا نايكلت فقرات صحيفة صبوغ كده كوميدي دي؟ لا سنة صحف أنا تي وحي شعشاحيلو عواف قيدان قال فتصنعي واحد قليني كميل نقوع عواف شوق إلهم قال سي خستاي كون كل هجي صحافي لنا زي نخل نو تفتنوا قال لنا حارة صحيفة نايكل تفقرات صحيفة لحار من صحافكو أمر يوم تم كاركترا لحار قال كيدان كبرو نابت غرسيان اتيهم نابت غرسيان اتيهم قال كيدان تغش مسيو قال كيدان اغبيروم ابتو صحفه اغبيروم مسوغبروم حجي خاطي بتغرسيان ما مخنيتا سينه وديو تي اواطاطا خبت بتغرسيان اواطاطا خبت نخده حجي دول تدويلا دحر وصيم دو خبل دلغله حسوا له خبز سي قال الى حسين جاهزي هرها امن كان يسب قال ملك حربت خبت غرسيان موصا بيوم اول وسع أقاري ده حجينا تا نفس محرو قدامي تسوي ودبهتا سيت ودبهتا نابحنا قيده أنت هنا صقمي أنت هنا هو نمدي لسي تحفو مشيلنا مسانا عرفتي سنفوق حفو قال الناس حجسي مسقطو خوما بزي بتقدم كم زي ما خنيتها سيني موصوم سيني كبت خرسياني ورا نجوز كيدو ما يبلكار كرتم نصاب لك وكان زحيلا على أبي تغرسيان مسوي تقوم سمو سين ودشاول قال لهم كايو أنا موسى سين لا دربي لهم كيد وا موسى هم طبعا كوسي يوتي تمنتاليتي ناتي تحساسبا أي أمل النسب كم زي حاجة صبوق متى زلخو كسب زمرعوم سي صبوقي تاجر زلخو رخيبو حتى أبتوا تاتا دول تدويلو نايت بتقسيان وصيام قال خبز نيرة قل أبا الله سي حجي أبا مسأتنا أي كلمة ህዝቢ ኤርትራ ብጥቕልሉ ሓደ ህዝቢ ብዘርእዮ ባህርያቱ ብዝበለጸ ዝግለጽ ህዝቢ ኤርትራ ብደቁን ወጻተኛታትን ፈተውቱን ጸላእቱን ክግለጽ ጸኒሑ ኣሎ ህዝቢ ኤርትራ በቲ ክሳብ ሕጂ ዝተዋሃቦ መግለጺ ተገሊጹ ተወዲኡ ማለት ስለ ዘይኮነ ንምርድኡን ንምግላጹን ከም መበገሲ ነቶም ጎሊሖም ዝረኣዩ ዝተወሰኑ ባህርያት ክንጠቅስ ንፈቱ ቀዳማይ ህዝቢ ኤርትራ ዘይውግኡ ተዋጊኡ ዘይሕልሙ ሓሊሙ ዘይኮነ መሲሉ ኣይፈልጥን ህዝቢ ኤርትራ ዝተዋግኦም ውጋት ኣዝዮም ብዙሓት እዮም ኩሎም ግን ሃገሮን ክብርን ንምምላስ ንምዕቃብ ዝተኻየዱ ብምዃኖም ግድን ክዋግኦም ዝነበሮም ውግኣት እዮም ሕልሙ ንኸስምሪ ተዋጊኡ ሕልሚ ሓያላት ንኽፍጽም ናይ እንዳማቱ ውግእ ተዋጊኡ ኣይፈልጥን ኣብዚ ሕልሚ ሓያላት ከጸብቆ ኣብ ዘይውግኦም ብምእታው ሕልሞም ዝጨፍለቁ ህዝብታት ዝነብረሉ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪቃ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ውግኡ ጥራይ ዝዋጋእ ሕልሙ ዝሓልም ንነብሱ መሲሉ ዝኸይድ ምዃኑ ኣመስኪሩ ኣሎ كالأي
ህዝቢ ኤርትራ ሕድገት ዝፈልጥ ንቅድሚት ዘቋመት ህዝቢ እዩ ሓርበኛ ወልደ አብ ወልደ ማርያም ኣብ 1946 ኣብ ሰሙናዊ ጋዜጣ ካብ ዘቕረብዎ ጽሑፍ ህዝቢ ኤርትራ ሕድገትን ይቕሬታን ዘማል እምበር ብቂምታን ብበቀልን ክሕርቅም ብቕንዕን ብህርፋንን ነብሰ ስጉእ ክብላዕ ዘይነብር ህዝቢ ሓቅን ፍትሕን ደኣ ዘፍቅር እምበር ዓመፅን መግፋዓትን ባህ ዘይብሎ ህዝቢ እግዚአብሔር ብምባል ገሊጾሞ ነይሮም ህዝቢ ኤርትራ ቂም ዘይሕዘሉ ምኽንያት ረሳዕ ስለ ዝኾነ ኣይኮነን ሕድገት ኣብ ንቕሓት ዝተመስረተ ግድፈት እዩ ብቂም ዝተመረዘ ኣእምሮን ብቐመማዊ ሓተላ ዝተበከለ መሬትን ጽቡቕ ነገር ከበቁል ስለ ዘይክእል ሕድገት ኣብ ምስራት ቅዱው ዝምድናታትን ጽቡቕ መጻና ምፍጣር ወሳነ ግዳ ኣለዎ ሳልሳይ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ዝኽሪ ልዑል ክብሪ ዘለዎ ህዝቢ እዩ ዝሓለፎ መከራታትን ዝተጓናጸፉ ዓወታትን ብምዝካር ፍቅሩን መብጽዑን ከሐድስ ሓቡን ጽንዓቱን ከጎልበት ራእዩ ከነጽሮ ታሪኹ ክብርብር ክኢሉ እዩ ሓርበኛ ሼኽ ኢብራሂም ሱልጣን ኣብ 1951 ኮይኖም ሓድነትን ጽንዓትን ንኹሉ ሽግራትን ጸገማትን ይስዕረዩ ዝብል እምነት ኣሎኒ እንተዳ ሓደ ኮይንና ተሰማሚዕናን ረህዋን ረብሓን ንዓና ንመጻኢ ወለዶታትናን ክንጓናጸፊና ዝበልዎ ሎሚ እምነት ኩሉ ኮይኑ እትለበዋ ተፈጺሙ ኣሎ ሓድነትን ጽንዓትን ህዝቢ ኤርትራ ዝሓለፈ እንዳዘከርካን እንዳኽበርካን እምበር እንዳረሳዕኻ ክብሪ እንዳኸላእኻን ኣይኮነን ተሃኒጹ ራብዓይ ህዝቢ ኤርትራ ንነብሱን ንኻልኦትን ጽቡቕ ተመንዩ ዝኽእል እዩ መብዛሕትኡ እዋን ሰናይ ባህግን ጽቡቕ ትምኒታትን ዋጋ ዘይብሎም መሲሎም ዝረኣዩ እኳ እንትኾኑ ነቲ ዘይተዓደሎ ወገናት ምስራእኻ ግን ዋግኦም ይረኣየካ ባህግን ትምኒትን ህዝቢ ኤርትራ ምስ ኩነታት ዝቀያየር ኣይኮነን እንዳተዋግአ ነቶም ዝዋግእዎ ከይተረፈ ሲዒርዎም ክወፅእ እምበር ዓዶም ዳንዴር ክበቁላ ተመንዩ ኣይፈልጥን ሓሙሻይ ህዝቢ ኤርትራ ንዓለም ብመጽሓፍ ዘይኮነ ብግብሪ ኣጸቢቑ ይፈልጣ ንዓለም ከምቲ ክትኮኖ ዘለዋ ዘይኮነስ ከምታ ዘላታ ጌርካ ምፍላጥ ካብ ዘይክውንነታዊ ትጽቢትን ብስጭትን ስለ ዘጋላገል ረብሕኡ ዓብዩ ህዝቢ ኤርትራ ንዕኡ ዝብጽሖ ፍትሒ ደልዩ ኣብ በረኻታት ወፂኡ መከራታት ክቕበልን ከሎ ብዘይካ ውስናት ሓገዝ ይኹን ድንጋጻ ይረኸበን እቲ ዝወረዶ ህድግለነ ዘይብሉ ወፅዓ ኣትሪርዎ ጥራይ ዘይኮነ ናይ ዓለም ሓቂ ክርኢ ሓጊዝዎ እንዳተጋደለ ዓይኒ ኣእምሮኡ ብምሉእ ተኸፊቱስ ምስ ናይ ሓቂ ዓለም ተሓቋቂፉ ኣብ መደምደምታ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ መስርሕ ናይቲ ሃገር ንምዃን ዘማዕበሎ ባህርያት ግንዛቤ ልማድ ወዘተ ተደማሚሩ ዝልለየሉ ሕላገት ኣጥሪ ኣሎ ህዝቢ ኤርትራ ዝልለየሎም ባህርያትን ምልላይን ምግላጽን ሓይልና ካብ ምንታይ ከም ዝምንጩ ኣብ ምልላይ ሓጋዚ ስለ ዝኾነ ክንደፍኣሉ ይግባእ ኣንጻር ባህርያትን ጠባይን ህዝቢ ኤርትራ ዝግበር ጎስጓስ ከኣ ንቐርኒ ህዝቢ ኤርትራ ጓዕሚምካ ንምድንዳኑን ንምውግኡን ዝዓለመ ምዃኑ ክንግንዘብ የድሊ ኢአር ሚድያ حمد كلي عبد تاسكن أنا بعلي عيت المدن عدي زي أمانة لبي وما تكب سيداني عدي عدي فلطون يترف دمت اسمت الريمتا كمت كلي سبت يلك موتا منني عدي تعماني دبا امنت كدام فرسنيت حقري نعطي وقالي عيد المكين نمت عيني عدي زي الرميات سقم كنا عاي يكون المغنيات ساكت دمي زي مفساسو زي تسوح كلكي يا بيبيسو الكوندي وش تيتحبس مماليسو نعطكيوتي نعطيوس كاي مسفنفسو حقري نعطيوكتني نمدسي كعدل مبيو زحيزتني كبيدو نبال تركي ما أصفقي سني طمو يا يكو نقول ما قري جايو زيكالم كي وزكا حدري حقري الله مسمري نمدسي كعدل ونمدي أنا مسكونا يكون كم عظم موسيقى نعقني تزن سباري حنتو تونا يتلنين بعلي السيقات حقري
زبت يلموتا سيبناني على بلاتها مويا يبيو سلاحي خيمتا تراب دامت قال اندو يبتا كم مسمري زبت يلموتا نيز عدي بلوغة تعمي كربون مادا نحلو كلنا ولدا كبخزيكم من صغير عدراشا معاسكوين عشا الكحلو النتي زيت على المغالات سقازم حلالات حلنا يبني بيسك في حني قدي ونمني عدي عدي مني عدي اللي بخن دو بيضي دافي ستفتح عشانك برحان صخور لنا كوتا اديكا زي ودا ما يحيح بحري على نندو امنت على نندو خبري مسمري زبت يلموتا بدل خوينو والدكي تبقات سيد هبتي كل ساعة تبقات باغا خيوط تقنعي سخلو تزاي زبت سحب كلو خلو تعدي ألامي خمرت لمو كحدي خدي كي تمو كابا خزيكم من صغير عدراشا معاسكوين عشا الكحلو النتي زيت على المغالات سقازم حلالات حلنا يبني بيسك في حني قدي ونمني عدي مني عدي دكريميكس بخالي فيديو زملسكم تطعمو سسناي تطعمو نعصبات ودقت ودقنيتنا هاغراو خبرات زل عالماو زخرن سماعاتنا وترو عوتنا عفاش فلفل تي في